السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاسويت تاع لوسون 6 اللي حكينا فيها على لي سيركتور الجبريك. بون هاد لا فيديو حتكون غير دي سامبل اكزامبل نحلوهم باش نفهموا البراتيك تاع لي زوبيراسيون هادوك. بون واش عندنا هنا لونغاج الجبريك سي ان لونغاج d'interrogation du base donnée qui est à la base du langage SQL. donc قلنا راح ندخلو في اللونغاج SQL، لازم نتعلموا هاد لا باز تاع لي زوبيراسيون باش ندخلو لها. Les opérations du base de l'algèbre relationnelle constituent un langage complet. يعني هما اللي كومبليتيو لنا langage SQL تاعنا. فاهمين؟ نكملو نبداو بلي زيكزامبل. عندنا البروميي اكزامبل. بون هادو هما كيف راح يجوا لي كيستيون تاع لي زوبيراسيون هادوما. يعطيك اون باز دوني فيها دي طابل ولا دي ريلاسيون. عندنا par exemple pilote les attributs تاعو عنده le numéro, le nom, la ville, le salaire. عندنا l'avion عندها le numéro, le nom, les capacités. وعندنا le vol اللي فيه la ville de départ, la ville d'arrivée، يعني la ville اللي يلحق لها ولا ville اللي يديمارا منها. واش فيه ثاني؟ فيه le numéro du pilote و le numéro d'avion، راهم دي كلي étrangères هنايا. d'accord. واش تقول la question؟ Donnez la liste des avions dont la capacité est supérieure à 350 passagers. واش معناها؟ نسيليكسيونيو لا ليست تاع لي زافيون لي كاباسيتي تاعهم supérieure à 350. بون نعلمكم بحاجه سي كو كي تجو تكتبوا لا فونكسيون تاعكم واش ديروا؟ بداو من التالي تجيكم سهله خير. كي نبدا من التالي واش نجي نشوف هنا لافيون، يعني راني في لاطابل افيون اللي عندها كاباسيتي، اللي عندهم كاباسيتي سوبيريور ا 350. عندي كاباسيتي، هاد الكاباسيتي لازم تكون سوبيريور ا 350. واش قلنا حنا كي تكون كونديسيون هكا كيف نديرو سيليكسيونيو؟ يا خي ريستريكت، نديرو ريزولتا ايكال ريستريكت، نحلو لي بارونتيز. الاولى البارامتر اللي نكتبو لي نو تاع لا ريلاسيون اللي راني فيها هي افيون، نكتبو افيون فيرغول كاباسيتي اكبر من 350. هذا مكان هو سيليكسيوني لي لا ليست تاع لي زافيون هذوما. نشوفو كيف نكتبوها. اوكي هاهي عندنا ريزولتا ايكال كيما قلنا ريستريكت، داخل لي بارونتيز كاين لو نو تاع لا ريلاسيون اللي راني فيها فيرغول عندي لا كاباسيتي كي تكون اكبر من 350. فهمناها؟ نزيدو ان اوتر اكزامبل. لو ميم اكزامبل قال لك دوني لي نون دي بيلوت دو لا كومباني. نعطيولو لي نون تاع لي بيلوت. لي نون تاع لي بيلوت وين راهم في لاطابل بيلوت. عندنا هنا لاتريبي هو لا كولون هذه يسموها لو نون بيلوت. كيف نديرو دوني معناتها نافيشيو وما كاش كونديسيون. كي نافيشي واش نديرو؟ بروجيكت، هما كو شايفين عليها لا بروجيكسيون، يعني نديرو ريزولتا ايكال بروجيكت، نفتحو لا بارونتيز لو نو تاع لا طابل فيرغول نو بيلوت. هذا مكان نجيو نشوفو هنايا عندنا ريزولتا ايكال بروجيكت كيما قلنا بيلوت نو بيلوت. فهمنا؟ نزيدو ان اوتر اكزامبل. قالك دوني لي نون دي بيلوت domicile à Alger، يعني ساكنين في Alger، dont le salaire dépasse 5000. واش قالنا؟ أعطوني لي بيلوت لي ساكنين في Alger و الصالير تاعهم يديباسي 5000. واش نديرو حنا؟ قلت لكم توجور ابداو من التالي تجيكم سهلة. نجيو للتالي، عندي صالير ديباس 5000 وعندي لا فيل إيكال Alger. واش نديرو؟ نديرو ار ولا ريزولتا ولا بون خلينا نقولو ار. واش افيشينا واش يديرنا؟ نديرو ريستريكت خاطر عندنا دي كونديسيون. ريستريكت لا طابل بيلوت، نديرو فيرغول، نقولو كي الصالير يكون سوبيريور ا 5000 نزيدو فيرغول لا فيل ايكال entre guillemets Alger باش يفهمها بيان سور. لا فيل كي تكون ايكال Alger و سي بون نغلق لا بارونتيز تاعي. داكور.
نحب ندير لا بروجيكسيون سينون ريستريكت هنا نسيليكسيونيت. كي نحب ندير لا بروجيكسيون واش ندير؟ نهبط تحتها ندير ريلاسيون واحده اخرى ايكال ندير بروجيكت فاهمين؟ ندير بروجيكت وندخل لا بارونتيز. واش نحب ندخل لا بارونتيز؟ نحط هذيك لا ريلاسيون الاولى اللي خرجت لي ريستريكت فيرغول لي نون بيلوت. دونك نشوفو هنا ونفهموها. عندنا ريزلتا هنا قلنا بلي ريستريكت من لا طابل بيلوت خرج لنا لا فيل والصالير عطينا لي كونديسيون اللي عطاهم لنا هو تحتها واش ندير باش ندير بروجيكت خاطر نمدلو لي نون تاع لي بيلوت باش نافيشي لي نون ندير بروجيكت واش كاين داخل ما نحطلوش بيلوت خاطر علاه لو كان نحط لو بيلوت كي شغل لا سيليكسيونيتش في الاول ما درتش لا سيليكسيون تاع لا كونديسيون هذه مي انا نو تعلموا حاجه شاك ما نهبط في لين شاك ما نهبط في فونكسيون تكون متعلقه بلا فونكسيون اللي فاتت. يعني هنا نقول بروجيكت هذه لو كان نهبط سطر الاخر ندير زعما ريستريكت ولا بروجيكت واش ندير الريزلتا الهذيه. فهمنا كيف تكون لا ريلاسيون بيناتهم؟ دونك جو بونس فهمتوا هذا. نكملوا ان اوتر اكزومبل. عندنا قال لك دوني لي نيميرو دي فول effectués au départ d'Oran par des pilotes domiciliés à Alger. Donc, نعطيو les numéros تاع les vols. Là, le numéro du vol هنايا. Il faut l'effectuer au départ d'Oran. معناتها la ville départ كانت Oran. par les pilotes اللي ساكنين في ألجي. داكور. دركا واش نسحق لا فيل نسحق لي بيلوت لي لا فيل تاعهم ألجي. بعدها قلت لكم تبداو من تالي تجيكم سهله. بعدها تروحوا للفول تخيروا لو ديبار لا فيل دو ديبار تكون كونديسيون تاعها اوران. بعدها واش نافيشيو لو نيميرو دو فول. هذا ما كانوش راح نديرو. نبداو بريميرمون من البيلوت نديرو ريستريكت لا فيل نقولو ايكال ألجي. تحتها نروحو من البيلوت لا طابل فول. كاين حاجه باش نروح من طابل لطابل تعلمو هذه باش نروح من طابل لطابل لازم تكون كلي ايترونجير. كاين هنايا واش اللي يربطني بين بيلوت والفول هو لو نيميرو بيلوت راهو كلي ايترونجير هنا. مي باغ اكزومبل لو كان حبيت ننتقل من البيلوت للفول للافيون اسكو نقدر؟ ما نقدرش ننتقل. لازم نروح من البيلوت للفول من الفول نعاود نولي للافيون. علاه باسكو الفول مرتبط مع لافيون بالنيميرو دافيون. فهمنا كيفاه؟ صح. نروحو بون قلنا هاي ريزلتا هنا عندنا ار ريستريكت جبدنا لا فيل كي تكون ألجي درنا لها كونديسيون. تحتها ار2 هي ريستريكت من الفول. نقدرو نديرو لا جوانتور قبل سينون نديرو لا جوانتور بعدا معليش. نروحو للفول هنايا نديرو ريستريكت من الفول هذا كي لا فيل دو ديبار هذيا ايكال اورون. ابري واش ندير؟ لا جوانتور ندير ار3 هي جوانتور اونتر ار1 اي ار2. فاهمين؟ درت لا جوانتور بيناتهم باسكو باش نوحد لي كولون ولا لي لين اللي عندي هنا مع هذوما لازمني جوانتور. اخي فهمناها لي كول اللي فاتو. ابري ما درت جوانتور خاصني دوك نافيشي واش عندي هنا نافيشي لي نيميرو دو فول. سي بون. في الريزولتا هنا واش ايكال بروجيكت واش قلنا ار3 يعني عاودوا لي هذه لهنا بروجيكت افيشي لي هذا ار3 فيرغول نيميرو دو فول وافيشي لي هذا نيميرو دو فول. فهمنا كيف ليكزارسيس هذا؟ نزيدو نفوتو ان اوتر اكزومبل. قال لك دوني لي نون دي افيون كو لو بيلوت نومي محمد علي ا ديجا بيلوتي. معناتها نعطوه لي نون تاع لي افيون نون دافيون لي لو بيلوت نومي محمد علي هو اللي صاقهم. واش نديرو؟ نروحو البيلوت نخرجو لو بيلوت لو نون تاعو نديرو ريستريكت لو نون كيكون ايكال محمد علي. سي بون راه سيليكسيونا لي هنا غير لي بيلوت
لي نون تاعهم محمد غير محمد علي لي تاع محمد علي هذا ما كان. باش نروح افيون نعطيه لي نون ندير بروجيكت لي نون تاع لي زافيون ما نقدرش، ما عنديش ريلاسيون بيناتهم، لازم ندير جوانتور مع لو فول فهمي، ومن بعد من الفول نزيد جوانتور مع لافيون باش واش ندخل لافيون واش ندير بروجيكت لي نون دافيون. دونك تشوفوا هنا وتفهموا. اوكي ريستريكت عطيت خرجت سيليكسيونيت واش كاين لي نون في البيلوت اللي كاين لو نون محمد علي، سيليكسيونيت لين هذوك، ومن بعد واش درت جوانتور مع الفول. شوفوا كاين حاجه هنا اللي قلتها لكم، كي ندير جوين واش ندير ار ان، يعني هاد لا راسيون الاولى كاع نديرها جوين مع لو فول، ومن بعد نزيد لا راسيون 3 ايكال جوين ار 2. هاد ار 2 هذه نديرها جوانتور مع افيون، ومن بعد نروح لافيون ندير بروجيكت النوم دافيون لي نون تاعهم. فهمنا؟ نزيد واش عندنا هنا؟ عندنا ان اكزامبل جو بونس لو ديرني وي دوني لي نون سي بون نون هذا حليناه. واش قالنا هنا برك ورانا هنا جو بونس نورمالمون نشوفو كيف ندير. وي عندي في الاول قلنا بون خلينا هنا درنا ريستريكت نون بيلوت. هنا شفنا باش كيما نقولوا باش تجي الصوره واضحه خير باش تفهموا واش درنا. لو نون تاع البيلوت درنا له ريستريكت محمد علي. كي سيليكسيونا خصنا باش نروحو نديرو بروجيكت هنا واش درنا جوانتور مع الفول، والفول فتنا على لافيون و سي بون وافيشينا هنايا. داكوغ هي عندي لا جوانتور هنايا، جوانتور من البيلوت للفول وزدنا جوانتور من الفول لافيون باش قدرنا نديرو البروجيكت هذه. فهمناها؟ دونك هذا كلاسيفيكاسيون برك واش درنا اون ريستريكت دو جوانتور تروازيام جوانتور منا ولا دانيير اللي هي لا بروجيكسيون. دونك هاي عطاتنا ريزولتا هذا اللي فهمناه نورمالمون. واش خصنا حاجه بون هذه هي لا دانيير جو بونس. خصنا حاجه برك اللي هي لي زاغريغا. واش هما لي زاغريغا؟ لي زاغريغا سون utilisés pour effectuer des opérations du calcul sur des colonnes. معناتها لي زاغريغا هما نديرو بهم الكالكول. هذا واش نسحقوهم لي زاغريغا. عندنا لا سوم، عندنا لا موين، وعندنا لو مينيموم، عندنا لو ماكسيموم ولا الكونت. دركا كيف لي سيمبول تاعهم؟ اذا حبيت لا سوم نقول سام، اذا حبيت لا موين ندير ا في جي، واذا حبيت لو مينيموم عندي مين ماكس، والكونت نسميوها كاونت. كاونت هي اللي تحسب لنا. درت نورمالمون ان اكزامبل. وي درت عليها ان اكزامبل. داكور دونك نحكوها. عندي ان اكزامبل هنا لو ميم اكزامبل تاع قبيله بيلوت افيون فول. واش عندي؟ كيفاه نكتب لاغريغا تاعي، كيفاه نديرها؟ بار اكزامبل نقولوا هاد الاكزامبل الاول اذا قال لي دوموندامني في كيستيون قال لي اعطيني لا موين تاع لي سالير في لي بيلوت. اعطيني في لا طابل بيلوت هذه اعطيني لا موين تاع السالير تاعهم. واش ندير له؟ ريزولتا ايكال اغريغا داخل لي بارونتيز. واش نحل؟ نكتب لو نون تاع لا ريلاسيون وين راني في بيلوت فيرغول ا في جي سالير اونتر بارونتيز سالير. معناتها نقول له في لا طابل بيلوت اعطيني لا موين تاع السالير. فاهمين؟ كاينه حاجه بركا ان شاء الله باش ما نساوهاش. كي نحب بار اكزومبل يقول لي في لا كيستيون يقول لي اعطيني لا موين تاع السالير، مي يقول لي بار اكزومبل بار بيلوت بار نيميرو ولا بار نون، يعني كل نون ولا كل نيميرو راح نجروبيهم. زعما لي نون اللي عندهم لي نون كيف نجروبيهم ونافيشي لا موين تاعهم. واش ندير؟ هذيك الحاجه اللي حبيت نجروبيها نديرها قبل افيجي. زعما كيما هنا اذا قال لي جروبيهم بار نون ولا بار فيل، زعما اللي ساكنين في اجي يعطيني لا موين تاع السالير تاعهم، اللي ساكنين في بلودا يعطيني لا موين تاعهم. فهمنا؟ واش ندير؟ قبل فيل قبل افيجي ندير فيل.
دونك ندير بيلوت فيرغول فيل، ندير فيرغول وندير لافيجي تاع الصالير. فهمنا كيف نديرو؟ نزيد تحتها هذه واش هي؟ افيون. في لافيون كونت نيميرو دافيون، يحسب لي شحال كاين من طياره. الكونت نفس الشيء كيما لافيجي، الكونت داخل نديرو شحال يحسب لي لو نيميرو، راح يحسب لي هنا شحال كاين من طياره، يدير لي الكونت تاعها. عندي ماكس كيف يعطيني الماكسيم لو سالير ماكسيموم كيما هنا في لاطابل بيلوت. في لاطابل بيلوت هذيا راح يعطيني الماكسيموم تاع السالير، شكون اللي عنده السالير ماكسيموم، شحال سالير ماكسيموم هنا. اذا كنت حاب بار بيلوت يعني يسحق النيميرو ولا لو نون كيما قلنا، اي حاجه نحب نجروبي بها نديرها قبلها وندير لا فيرغول. بون واش عندنا الكونت هذا واش نحسبو هنا لو نيميرو دو فول. هذه فيها لوبسيون اللي قلت لكم تاع نجروبيو. الجروب كيف نجروبيو؟ عندنا اغريغا لو فول، راني في لاطابل فول، راني حاب نحسب لو شحال كاين من فول، شحال من رحله، شحال كاين من رحله مي بار فيل ديبار، على حسب لا فيل تاع ديبار. واش درنا؟ جروبيناهم بلا فيل ديبار، درنا لا فيل ديبار هي قبل الكونت. معناتها واش قلت له هنا؟ باغ اكزومبل لا فيل ديبار نقولو الجي، اعطيني شحال من طياره ديمارات من الجي. فهمنا؟ اذا كانت بليده اعطيني شحال من طياره ديمارات من بليده. فهمنا واش تاني كيف نجروبيهم هذيا؟ بون هذا ما كان حقنا لافان تاع ستركتور الجبريك ولونغاج الجبريك. ان شاء الله تكونوا فهمتوهم، وعطيتكم دي زيكزامبل سامبل باش تفهموهم خير. مي نتوما اذا عندكم بون نسي ان شاء الله نحط لكم في ديسكورد دي اكزرسيس على لا ستركتور الجبريك هذيا. واللي عنده اي بروبليم ولا ماشي مشكل يكونتاكتينا في حطنا دي كومونتير ولا يكونتاكتينا في ديسكورد ان شاء الله وانا نفهموه على اي بروبليم عنده. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله راح ندخلوا فيه البراتيك تاع ماي اس كيو ان شاء الله. دونك نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.